إلهنا أمرتنا بشكر الوالدين والإحسان إليهما، اللهم فأعنا على برهما، اللهم فأعنا على برهما والإحسان إليهما، اللهم اغفر لهم وارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم اغفر ذنبهم، اللهم اغفر ذنبهم واستر عيبهم وآمن روعهم، اللهم من كان منهم مريضا فشافه، ومن كان منهم مبتلا فعافه، ومن كان منهم محتاجا فأعنه، ومن كان منهم فقيرا فأغنه، اللهم ارزقنا رضاهم، اللهم ارزقنا رضاهم، ونعوذ بك اللهم من عقوقهم، ونعوذ بك اللهم من عقوقهم، ونعوذ بك اللهم من عقوقهم، اللهم اجعلهم من أهل الجنة، اللهم اجعلهم من أهل الجنة، اللهم اجعل الحوض موردا لهم والرسول شافعا لهم، واجعل ظلك ظلا لهم والسندس لباسا لهم، إلهنا إلهنا لا يكافئهم إلا أنت ولا يجازيهم إلا أنت، اللهم أجزلهم يا حي يا قيوم، اللهم أجزلهم على الإحسان إحسانا كما أكرمونا.